ما كينجحش معاك الكيك؟ اليوم جبت لك جوج كيكات، واحدة للفطور وواحدة لل goûter، بطريقة سهلة وبسيطة وكيجيو من اروع ما يكون. جربي وحكمي. في bol كناخذوا البيض مع السكر وكنخدموه مزيان، كنضيفوا الزيت وكنخلطوا الكل مزيان. كنقسموا الخليط ديالنا على جوج وكناخذوا قشور الحامض مع السكر، كنعاودوا نخلطوا الكل وكنضيفوه مباشرة على الخليط الاول. كنضيفوا عصير الحامض، كمية دقيق وخميره رافعه اللي جوج في واحد. بالنسبة للمقادير غنخليهم لكم اسفل الفيديو. كناخذ القليل من ال pavot، هنا اختياري، وكنعاود نخلط الكل، كنوضعه جانبا. كناخذ الخليط الاول، كندير الدقيق مع خميره رفيعة اللي جوج في واحد، وكندير كاس ديال الحليب وكنعاود نخلط الكل مزيان. هنا كنقسم الخليط ديالنا على جوج وكناخذ كمية الكاكاو مع القليل من الحليب باش نحافظوا على نفس la texture ديال l'appareil الاولى. voilà، كنديرهم في ال poche باش تجينا الخدمة سهله، وكنبدا نبوشيهم بهذه الطريقة هذه. من بعد ما كنكملهم كندير طريف ديال الزبدة من الفوق، وكندير اي نوع من المكسرات توفر عندنا. كندخلهم الفرن ساخن على درجه الحرارة لمدة 45 دقيقه، كيجيو منفوخين ورائعين جدا.